في شوية بديهيات محتاجين نبصم عليها بالعشرة ونورثها لولادنا وولاد ولادنا علشان ما نجيش يوم ونندم. أولها إن خلافنا مع الإخوان المجرمين عمره ما كان سياسي، اللي بيننا وبينهم دم وطار. فكروا نفسكم وعلموا ولادكم إن خلافهم عمره ما كان مع الحاكم، خلافهم مع الوطن والشعب اللي لفظهم، وإن أكبر أحلامهم إن هم يشوفوا مصر واقعة. اللي بيكلمونا دلوقتي عن الديمقراطية فكروا ولادكم وفرجوهم على أحداث الاتحادية لما المصريين طلعوا قالوا رأيهم عملوا فيهم إيه. احكوا لولادكم عن مجزرة رفح الأولى ومجزرة رفح التانية، احكوا لهم عن حرق الكنايس، احكوا لهم عن حرق الجوامع، احكوا لهم إن حتى بيوت ربنا ما كان لهاش حرمة عندهم. علموهم إن محدش يتدخل في شؤون بلدهم ولا يحرض عليها وهو قاعد في بلده مخروس ما يقدرش يفتح بقه. علموهم إن اللي يبيع بلده يبيع أي حاجة تانية، وإن اللي يهاجم بلده من بره ما هو إلا خسيس وعويل واكل ناسه. علموهم إن قائد البلد دي هو رمزنا كلنا وبيمثل كل المصريين، وإن جيش البلد دي هو عمود الخيمة اللي كلنا بنتحامى فيه. علموهم إن الحرية مش معناها السفالة والتطاول وطولة اللسان والتحريض على بلدنا، وإن اللي يعمل كده لازم ترد عليه، وهي دي برضه حرية تعبير. ولا عايزين يفهمونا إن حرية التعبير ليهم هم بس وإحنا مش من حقنا إن إحنا نرد عليهم. فرجوهم على البلاد اللي حكمها الإخوان المجرمين وكل من يمثلهم، فرجوهم على البلاد اللي وقعت وما قامتش تاني. احكوا لهم إحنا إزاي تجنبنا المصير ده، وإزاي في عندنا رجالة وقفت بصدورها هي خدت الطلقة مكاننا. احكوا لهم عن منسي وكمين البرس، احكوا لهم على اللي حصل في كماين الشيخ زويد، احكوا لهم على أبطال مأمورية الواحات، احكوا لهم إزاي عاقبوا الشعب المصري عسكريين ومدنيين. احكوا لعيالكم عن أبطالنا اللي بسببهم دلوقتي احنا عايشين في أمان. خفوا شكوى قدامهم شوية وعرفوهم إننا عندنا أكبر نعمة، نعمة الأمن والأمان اللي غيرنا بيدفع فيها مليارات عشان يجيب حد يدافع عنه، احنا جيشنا بيقدمها لنا مجاني، وإن من غير النعمة دي لو معانا مال قارون عمرنا ما هنرتاح. اللي بيننا وبين الإخوان المجرمين عمره ما كان خلاف سياسي، اللي بيننا وبينهم دم، وأي حد منهم هيحاول يرجع للصورة تاني ويغير جلده كلنا هنقف له، عشان ما يجيش اليوم اللي تضيع فيه كل التضحيات والدم اللي نزفناه ده كله، ولا يجي اليوم ان نقول يا خسارة يا بلدنا. علموهم ان تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.